اخواتي كل سنه وانتم طيبين. انا ماشي في اللبان ولقيت قهوه مفتوحه النص باب بتاعها كده، قلت اخش جوه بقى. بصوا النمره دي، يلا بينا يلا بينا وربنا يسترها علينا. اهي القهوه اللي انا اشتريتها، القهوه اللي انا اشتريتها. انت مين؟ انت مين؟ انا؟ انت مين؟ انت مين انت؟ انت اللي اشتريتها؟ القهوه دي بتاعتي. اطلع بره. اطلع بره؟ اطلع بره. اطلع بره يلا يابا، عشان انت سنك كبير يابا وانت سن ابويا. اطلع بره بعد اذنك. ايه اللي اطلع بره؟ اطلع بره بعد اذنك يابا. انا لا ما القهوه دي اطلعش اشتريتها. بره. اشتريتها يابا القهوه دي بعد اذنك. يلا بابا ما تهزرش. ولا انا بهزر. انت بتضحك. انت انا هضحك لمين؟ اطلع بره بقول لك. طب تعالى انت بره. يلا بابا بالله عليك يابا، عشان انت سنك زي ابويا. بالله عليك يلا بابا. ايه اللي يلا يا عم؟ يابا يلا يابا، القهوه دي اشتريتها بتاعتي. القهوه مفيش حد اشترى حاجه اهي. هو انا اشتريت القهوه دي يا جدعان. اطلع فلوس بابا بره بعد اذنك بابا. طفي التلفزيون ده عشان حرام احنا في رمضان. لا والله. يلا بقى اطلع بره بقى. هطلع بره. اطلع بره بقول لك يابا. مش طالع بابا بره. بابا انت سنك زي ابويا يابا. اطلع بقى بره انا يابا. مش طالع طب بره. يلا طب اطلع بره اسمع اللي بقول لك عليه. انت مين انت؟ انا اشتريت القهوه جديد يا اشتريتها عم. منين؟ جديت من بتاعت مين؟ مش ياهوت ابو شنب. لا. اسمك انت؟ انا؟ اسمي مجدي. مش انت مجدي؟ لسه هربان من الحكم؟ لا يابا ما عنديش حكم ولا انت حاجه. لسه هربان من الحكم؟ ما عندنيش حكم ولا حاجه. انت لسه هربان من الحكم؟ مش هربان حكم ولا حاجه. انت لسه هربان؟ لا. اهو يا جدعان انا اشتريت القهوه يا جدعان. اشتريت القهوه. اطلع بقى بره بعد اذنك كده. فين الكراسه؟ الكراسه فين يابا؟ ايه؟ الكراسه فين؟ قالوا الكروت دي. الكراسه فين بتاعت مش النهارده السبت؟ لميت الايراد؟ لا لسه. طب ايه طب بعد اذنك الايراد؟ الله اكبر الله اعظم بابا. يلا بابا. لا يابا. طب صلي على النبي. ابيدو السلام. ابيدو تعالى. ابيدو هو اللي بعتني. تعالى كده بس اشيل الاضاءه. ابيدو هو اللي بعتني. صاحب القهوه هو اللي بعتني. زيع يابا بس اهم حاجه. زيع زيع قول زيع.